قرار صادم من الكاف قبل المونديال، عقوبة مفاجئة على مدافع منتخب مصر تثير الجدل، حيث قررت لجنة الانضباط بالاتحاد الأفريقي لكرة القدم كاف فرض عقوبة الإيقاف لمباراتين مع غرامة مالية على ياسر إبراهيم لاعب الأهلي المصري. وجاءت العقوبة بسبب الإشارة التي قام بها اللاعب تجاه جماهير الترجي خلال مواجهة الفريقين في ذهاب ربع نهائي دوري أبطال أفريقيا، والتي انتهت بفوز الترجي بهدف دون رد. الأهلي يتفق مع شركة عالمية لاكتشاف المواهب في مصر وأفريقيا. توصل مسؤول النادي الأهلي لاتفاق مع إحدى الشركات العالمية المتخصصة في مجال كشافة كرة القدم بشأن تطوير تقنية كرة القدم ومنظومة الكشافة في النادي، من أجل اكتشاف المواهب في مصر وأفريقيا وتعزيز أكاديمياتها عبر أدوات التحليل والتواصل الحديثة، حيث ستسهم الشراكة في إبراز مواهب الأهلي أمام الأندية حول العالم وتطوير اللاعبين وفق استراتيجية متكاملة، حيث سيكون الأهلي من أوائل الأندية التي تعتمد هذه التقنية بشكل كامل. من جانبها أعلنت الشركة عبر حسابها على انستجرام دخلت شركة آي بول في شراكة مع شركة النادي الأهلي لكرة القدم ليكون من أوائل الأندية في العالم التي تعتمد على الشركة في الكشافة وقطاع الناشئين معا. وتابعت أن كل لاعب من أكثر من 73 ألف لاعب على منصة آي بول في مصر وإفريقيا أصبح الآن مرئيا أمام كشاف الأهلي، وكل لاعب في الأهلي أصبح الآن مكتشفا أمام كرة القدم العالمية. أكد حسام البدري المدير الفني لأهلي طرابلس الليبي أن لاعب النادي الأهلي المصري حسين الشحات يعد من اللاعبين المميزين، لكنه ليس ضمن الحسابات الفنية للفريق خلال الفترة المقبلة. وقال حسام البدري في تصريحات تلفزيونية أن اللاعب حسين الشحات لاعب كبير ويمتلك قدرات فنية مميزة، إلا أنه لا يعد من الأسماء المطروحة أو المرشحة للانضمام إلى الفريق في الوقت الحالي. وأضاف أن الفريق يمتلك بالفعل عددا كبيرا من اللاعبين في نفس مركز الشحات، وهو ما يجعل التعاقد معه غير مطروح ضمن خطط التدعيم الحالية. انتقد حسن شحاتة نجم نادي الزمالك السابق أنباء تعاقد النادي الأهلي مع المغربي حسين عموتة لتولي قيادة الفريق الأول لكرة القدم. وقال حسن شحاتة خلال ظهوره في أحد البرامج الرياضية أن المدرب المغربي يعتبر أجنبيا، وأنا أعترض على أي مدرب أجنبي، وأرى ضرورة منح الفرصة للمدربين المصريين لأنه لا يوجد مدرب يفوز بالبطولات إلا المدرب المحلي. وأضاف: أنا معترض تماما على عموتة مع كامل احترامي له، وحسام البدري كان أفضل منه. عرض جديد من الأهلي لحسم تجديد عقد حسين الشحات. يكثف مسؤول النادي الأهلي تحركاتهم خلال الفترة الحالية لحسم ملف تجديد عقد لاعب الفريق حسين الشحات في ظل رغبة الإدارة في الإبقاء عليه ضمن صفوف الفريق خلال المرحلة المقبلة وإنهاء هذا الملف قبل انطلاق الموسم الجديد. وتعقد إدارة الكرة بالأهلي جلسة جديدة مع اللاعب خلال الساعات المقبلة من أجل الوصول لاتفاق نهائي بشأن التجديد، موضحة أن الجلسة قد تعقد اليوم أو غدا على أقصى تقدير لحسم الموقف بشكل رسمي. ويتضمن العرض المالي الجديد المقدم من النادي الأهلي للاعب حصول اللاعب على 25 مليون جنيه في الموسم، بخلاف 8 ملايين جنيه كمتغيرات مرتبطة بتحقيق البطولات في إطار سياسة النادي للحفاظ على استقرار الفريق ومع ضبط هيكل المالي للعقود. تفاصيل أزمة سابقة بين الحسين عموتة وبن شرقي، وهل ستؤثر هذه الأزمة على فرص بقاء اللاعب في النادي الأهلي؟ أكد رضا لطفي مدرب حراس مرمى فريق الوداد المغربي السابق أن الحسين عموتة يحب الاعتماد على اللاعبين أصحاب الخبرات. وأضاف لطفي أنه كان هناك مشاكل سابقة أثناء تدريب الحسين عموتة للوداد سابقا مع أشرف بن شرقي، حيث كان في علامة استفهام من عموتة حول أشرف بن شرقي الذي كان قادما من المغرب الفاسي، وحينما جاء للوداد لم يكن يسمع لمدربه بنسبة 100%، وهذا ما تسبب في أزمة بين الطرفين، ولا أعلم هل الأمور تغيرت بينهما أم لا بعد ذلك. وأضاف لطفي أن الحسين عموتة إنسان قبل أن يكون مدرب، وهو يتحدث دائما في الأمور الفنية ولا يتحدث بلهجة الأمور المالية. الأهلي يرفض زيادة عرضه المادي لتمديد تعاقد أحمد نبيل كوكا. تمسك مسؤول النادي الأهلي بقرارهم الرافض لفكرة زيادة العرض المادي المقدم لأحمد نبيل كوكا لاعب خط وسط الفريق بشأن تمديد تعاقده الذي انتهى بنهاية الموسم الحالي. ومن المقرر أن يعقد سيد عبد الحفيظ عضو مجلس إدارة النادي الأهلي والمشرف على قطاع الكرة جلسة حاسمة مع أحمد نبيل كوكا للحصول على قراره النهائي بشأن العرض المقدم من النادي لتمديد تعاقده. واتخذت إدارة الأهلي قرارا بعدم تعديل العرض المالي المقدم لكوكا، مؤكدة تمسكها بالأرقام التي تم الاتفاق عليها خلال الجلسات السابقة. وكان سيد عبد الحفيظ عرض على كوكا عقدا يتضمن حصوله على 15 مليون جنيه سنويا، بالإضافة إلى 3 ملايين جنيه أخرى كنوع من التعويض عن المواسم الماضية. ويمتلك كوكا عروضا من الخارج وتحديدا من البرتغال وتركيا، لكنها غير جادة وليست بمقابل مالي جيد.